السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. اليوم غنحضر معكم واحد الحريشات كيجيو ساهلين ماهلين الكسكروط، يعني بطريقه مختلفه. عندنا فيهم كاس مع مرش ديال الزيت، يعني كاس لارو، نص كاس ديال السنيده، جوج ديال الخمارات، شويه الخميره معجونه، حامضه محكوكه، جوج البيضات، سيطره الحليب، الملحه. يعني هاد الحريشات كنديرو كلشي مقادير في الخلاط كهربائي، يعني ما كيحتاجوا لا طراب لا حتى شي حاجه. كنديروا جميع العناصر في الخلاط. كيجيو ساهلين ماهلين، الا جاو الضياف على غفله اولا. كيجيو بنكهه الحامض، كيجيو زوينين. السميده اللي غدير كيجيو هما بحال شكل البغرير، تقل من البغرير واحد شويه. يعني ملي غنطحن الخليط غنوريكم يعني الختوريه ديالو كيفاش كتكون. غنطحن المقادير ونزيد حتى الاخر، عاد غنزيد الخميره. يعني بعد ما طحنت الخليط كيجي على هذا الشكل، يعني كيجي ثقيل شويه على البغرير، يعني ماشي بحال البغرير هكا. كنطحنو مزيان وكنخلي الخميره حتى للطحنه الاخرى وكنزيدها يعني هكا. ما غنخليه لا يخمر لا والو، غير سميتو غير بلا ما سخنات ليا المقله وغنبدا نطيب فيه. وغنديرها فوق البوطه طيب. كتجي على هذا الشكل هكا، يعني كيجي قريب للبانكيك. كنديرها بهذا الشكل ونخليها حتى تحمر. انا درت جوج المقلات باش نستغل الوقت، يعني هذه وهذه. كتجي على هذا الشكل. غنكمل معاكم الطريقه كيفاش كندير الطياب، يعني كتخليها حتى تحمر، عاد كتقلبوها. كنتمنى تعجبكم، ما تنسونيش من اللايكات وبارطاج. الا ما عجبتكم شي حاجه خلوها ليا في التعاليق. غنعاود معكم واحده اخرى. شتي العجينه ملي كترتاح يعني ما حاسبكم نتوما كطيبوا فيها كتعقد، ولكن ما تخافوش منها، يعني راه النتيجه هي. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى يعجبكم، يعني كيجيو على هذا الشكل، كيجيو محمرين وزوينين. معكم وحده تشوفوها كيجي على هذا الشكل. كنتمنى يعجبكم، ما تنسونيش من جيم ولايك وبارطاج. والسلام عليكم، حتى الوصفه اخرى ان شاء الله.